تيك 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 تيك، ايه حلاوة. من قلب كل مغربي فخور، ومن قناة ابن الوطن نهديكم اليوم رسالة خاصة من نجمنا السابق والمحلل الكبير يوسف شيبو، الذي يهنئ الشعب المغربي والمنتخب الوطني بهذا الإنجاز التاريخي. لنستمع معا إلى كلماته الصادقة وإلى الأمل في استمرار التألق المغربي إن شاء الله. السلام عليكم، مبروك مبروك مبروك، الف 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 مبروك. سيدي، تستاهلوا هاد كاس العالم وتستاهلوا هاد الدراري هادو، هاد الشباب هادو فرحونا ورفعوا الراية عاليا ورفعوا السقف عاليا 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 بزاف. ألف هاد مبروك. الوليدات هادو، الف مبروك. فرحه كان محتاج المغرب في هاد الايام، فرحه بحال هادي. الله يوفقهم ومزيد من النجاحات ان شاء الله في قادم يكون البطولات. حافز ان شاء الله، يكون حافز ان شاء الله. الفريق الاول في كاس افريقيا. كاس ان شاء افريقيا. الله. وان شاء الله من بعد نشوفوا كاس العالم ان شاء الله. مبروك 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 لكل المغاربة ومبروك لكل اللاعبين ومبروك للجميع ان شاء الله، ونتمنوا الخير دائما، الخير الخير لبلادنا ان شاء الله.